كايناش شي وحده في العالم كله تقدر تقاوم السحر ديال الرجل الله. السحر. مرحبا معكم البيس باسل شريك، ان شاء الله تكونوا بخير يا جماعه وبصحه وبسلامه. اليوم الفيديو وصلنا من صديقة القناه من ريم يا جماعه من المغرب، في تحديات عم يعملوها بنات المغرب حفاظا على الرجل المغربي يا جماعه، لانه الرجل المغربي هلا في نساء كثيره عم تطارده، مثل ما شفنا في فيديو قبل هاد في روسيات عم يعيشوا بالمغرب يا جماعه وعم يفضلوا انه يتزوجوا الرجل المغربي، وحتى امريكيات عم يفضلوا يتزوجوا الرجل المغربي. فشو القصه يا جماعه؟ وهلا حنشوف كيف النساء المغربيات الرجل المغربي وعملت هلا الفيديوهات، هلا حنشوف هاي الفيديوهات. واخر هذا الفيديو رح نتعرف ليش الرجل المغربي ما بيتزوج الا المرأة المغربية. يعني اخر الفيديو اللي عم نشوفه رح نتعرف على السبب. يعني من النادر كثير يا جماعة انه الرجل المغربي يتزوج غير المرأة المغربية، وباخر الفيديو رح نعرف ليش. ويا جماعة انا سمعت هلا يعني عم ينحكى بشكل واسع، ما بعرف اذا اشاعة او حقيقة، روسيا عم تعقد اتفاقات كرمال انه يزوجوا 70% من الرجال المغاربه للروسية. هل هذا الشيء حقيقة او اشاعة؟ انا ما بعرف صراحة، اللي بيعرف اكثر يكتب لنا بالتعليقات. خلينا نشوف هذا الفيديو سوا. ونساء المغرب يا جماعة عملت فيديوهات تقديرا للرجل المغربي وحبهم وعشقهم للرجل المغربي. تشتركوا القناة وتفعلوا زر الجرس لنضل دائما على تواصل. تحطوا اللايك يا جماعة، خلي الفيديو ينتشر، وخلينا نبلش الفيديو سوا. تبارك الله على ولاد بلادي، يا سلام. ما كايناش شي وحده في العالم كله تقدر تقاوم السحر ديال الرجل المغربي. يا سلام. السحر ماشي سحور، لا السحر. Oui la li la li la la, mon marocain, il est chou, il est mignon. En plus, il s'est préparé le couscous. مزيان بزاف. أنا كنموت عليه. When I met my Moroccan boyfriend for the first time, I was like, oh my god, he's so handsome. هذا ديالي ضروري نجوجو. Mi hombre es marroquí, lo quiero del fondo de mi corazón. ديما معايا سوين. السيد بتاعي مغربي، اتقابلنا في الجيزة وبالتحديد جنب هرم خوفو. كان يبغيه بزاف قوي. أهدم رجال بالدنيا المغربي. أنا تركت عائلتي كلها ببعلبك وجيت أعيش هون كرماله. صافي أنا ماشي لبنانية، أنا 100% مغربية. تحية كبيرة للرجل المغربي يا جماعة. شوفوا كيف هدول الفيديوهات عم تبرز الصفات الجميلة للرجل المغربي يا جماعة. شايفين كيف عم يحكوا أكثر من لغة وعم يلبسوا أكثر من شخصية؟ يعني ما شاء الله على المرأة المغربية يا جماعة، تجمع الصفات كلها. تبارك الله على ولاد بلادي، يا سلام. ما كايناش شي وحده في العالم كله تقدر تقاوم السحر ديال الرجل المغربي. يا سلام. السحر ماشي سحور، لا السحر. Oui la li la la, mon marocain, il est chou, il est mignon. En plus, il s'est préparé le couscous. مزيان بزاف. أنا كنموت عليه. When I met my Moroccan boyfriend for the first time, I was like, oh my god, he's so handsome. هذا ديالي ضروري نجوجو. Mi hombre es marroquí, lo quiero del fondo de mi corazón. ديما معايا سوين. السيد بتاعي مغربي، اتقابلنا في الجيزة وبالتحديد جنب هرم خوفو. كان يبغيه بزاف قوي. أهدم رجال بالدنيا المغربي. أنا تركت عائلتي كلها ببعلبك وجيت أعيش هون كرماله. صافي أنا ماشي لبنانية، أنا 100% مغربية. شايفين كيف يا جماعة بهدول الفيديوهات؟ شوفوا المرأة المغربية قديش ذكية يا جماعة. يعني وصلت رسالة انه الرجل المغربي هو الرجل المفضل عندها. وشوفوا كيف حكت بأكثر من لغة، يعني حكت بالمصري، حكت بالإسباني، بالأمريكي، بالفرنسي، وعم توصل رسالة للرجل المغربي انه هي المرأة المغربية هي الأفضل. يعني بتقدر تكون أكثر من شخصية بشخصية واحدة. يعني شوفوا كيف المرأة المغربية تمتلك ثقافة عالية يا جماعة. يعني الرسالة الكبرى كانت انه الرجل المغربي هو المفضل عند المرأة المغربية وأفضل الرجال. طيب يا جماعة، بما انه نحن شفنا هدول الفيديوهات وكيف المرأة المغربية متعلقة بشكل كتير كبير بالرجل المغربي وكيف حكت بأكثر من شخصية، يعني شوفوا كيف لبست أكثر من شخصية ووصلت بطريقة ذكية انه المرأة المغربية هي الأفضل بين النساء. يا جماعة إذا بدنا نحكي صفات الرجل المغربي، أول شيء مخلص لمنزله. يعني الرجل المغربي ما عنده خيانة أبدا. الرجل المغربي رجل مثقف جدا يا جماعة، رجل متعلم. الرجل المغربي بحب أطفاله، يعني بلاعبهم، بسايرهم، بيكون لهم صديق. الرجل المغربي مرضي الوالدين يا جماعة، يعني على طول عنده أمه بالصدارة. فبس المرأة تشوف هذا الشيء وكيف بيعامل أهله
بتفرح هي لأنه فيه خير جدا عالي. الرجل المغربي يا جماعة رجل متفهم وعنده مسايرة جدا كبيرة وبيحل الأمور بكل هدوء وتفاهم. الرجل المغربي بيعامل زوجته كبنته كأمه كأخته، يعني كعائلته أجمع. الرجل المغربي بيحترم زوجته يا جماعة وبيخاف عليها وبيصونها. كرمال ذلك المرأة المغربية بتتعلق كثير بالرجل المغربي، وهي الأسباب اللي ذكرناها نساء العالم أجمع صارت هدفها هو الرجل المغربي. يا جماعة أنا حكيت ببداية الفيديو أنه الرجل المغربي 90% من رجال المغرب ما بتتزوج إلا المرأة المغربية، وأنا حكيت أنه بآخر الفيديو رح نتعرف على السبب. هلأ في رجل مغربي رح يحكي كيف بيشوفوا الرجل المغربي بيشوف المرأة المغربية. خلينا نشوف هذا الفيديو سوا. المرأة المغربية اللي تجمع فيها كل شيء، بطبيعة الحال كتلقاها كلها أنوثة وفي نفس الوقت حرشة وحارة، وتلقاها كلاس والحطة يا سلام. واخا هكاك شعبية وكتاكل كل شيء وتصوب الكديد والكرداس، وعادي تكلمك من نعومة تيفاء بك وتجفف بك الارض الا درتي علاش بحال بدراري. المغربيه السند ديال بصح اللي هزه ولادها ودارها وخدمتها وهزتها حماقنا وهبالنا وتعول عليها وانت هاني، وتقدر تعوضك وتكون مرا وراجل في دقه واحده. وحتى الا جيتيها في المكياج تبان لك ميك اب ارتيست ما شاء الله عليها، وتجمع شعرها وتعري على كتافها وحتى من البوطه تهزها وتبدلها. الحصول المغربيه تجمع فيها ما لا يجتمع، وهذا جديد. سمعتوا شو قال آخر شيء يا جماعة؟ المغربيات يجتمع فيها ما لا يجتمع بأحد. يعني ما شاء الله على هذا الكلام الجميل. يعني المرأة المغربية يا جماعة الواحد بس يتزوج مرأة مغربية وكأنه تزوج 4 نساء. أول شيء أنيقة، ثاني شيء طباخة، ثالث شيء بتهتم بأسرتها بعائلتها، رابع شيء حافظة للقرآن وبتعلم ولادها يا جماعة، خامس شيء سيدة الجمال، يعني ما شاء الله على الجمال المغربي الجمال الطبيعي، سادس شيء امرأة مثقفة يا جماعة مثل ما شفنا، يعني تتكلم أكثر من لغة، روسية، إسبانية، فرنسية، ألمانية، إنجليزية، عربية. وإذا بدنا نذكر سبب أخير يا جماعة، المرأة المغربية إما طيارة أو عالمة مثقفة لدرجة جدا عالية. يعني ما شاء الله على المرأة المغربية الفارسة المناضلة الحرة يا جماعة. تحية كبيرة للمرأة المغربية وتحية كبيرة للرجل المغربي. يعني الرجل المغربي بس عم يتزوج امرأة مغربية يا جماعة، عم يتزوج طبيبة، عم يتجوز امرأة مثقفة، عم يتجوز عالمة، عم يتجوز امرأة حرة، عم يتزوج امرأة جميلة، جمال طبيعي، جمال داخلي وخارجي. كرمال هيك مثل ما حكينا انه الرجل المغربي ما بيتزوج الا المرأة المغربية. 90% يا جماعة ما بيتزوجوا الا المرأة المغربية. ومثل ما حكى هذا الرجل انه هي كمان بتفهم عليه وثقافة واحدة. وهيك وصلنا لآخر الفيديو. إن شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. نضل دائما على تواصل. تحطوا اللايك يا جماعة، خلي الفيديو ينتشر. وسلام.